فين هاد المواطن؟ بغينا شي واحد يسمعنا. فين هاد المواطن؟ فين هاد المواطن؟ ديونا كاع الحبس، بغاو يمشيو للحبس، مشيو دابا حنا للحبس. ولادنا مشردين وكلنا مشردين. دينا الله ياخذ فيه الحق. ما سولش فينا، ما عرفناش في كاينين، ما يجيش عندنا، ما يوريناش وجهه، يمشي بعاد ويدوي. ما كيحكم ما والو. يدينا الحبس، يسلمنا. عاش الملك، لا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي كله كيضحكوا علينا، الله ياخذ فيهم الحق. حنا صوتوا عليه يكون راجل يعطينا. شراء الاصوات كيشريو. 5% الزيادة للناس الضعيفة، 40,000 ريال. بنادم خدام 30,000 ريال، هو كياخذ 10 في المليون. الله ياخذ فيه الحق. غلبونا الكراوات والماء والضوء، الماكلة ما كنلقاوهاش، ولادنا داوهم لينا وحنا كنشوفوا. الله ياخذ فيه الحق. بغا يديونا الحبس، يديونا كاع، يلا نمشيو لهاد الحبس. بنادم كيموت وهو جاي منا كرافطه حمراء. ما عندناش 60,000. فينا هي البنكات؟ داو لينا رزقنا، شومرنا بالكريديات، قادينا ال salaire. اصدر اليوم، اسمع، وقيد المخزن، قيد ودي ليه ال rapport باش منين يولي وزير عاوتاني يبقى يسمع شنو كاين في البرنوصي. البرنوصي اللي ماتوا فيه الناس في 81 بالعراف على قبل باش نعيشوا حنا. البرنوصي اللي مات فيه عمر دهكون، البرنوصي اللي تقتلوا فيه عباد الله، البرنوصي اللي مشهود ليه في العالم، برنوصي الشوع في الصعاليك اللي كنت قالت عليهم في الصعاليك. هما هادو هما اللي ما كيرضاوش بالذل. حنا هما ولاد البرنوصي اللي تزدنا فيه وكبرنا فيه. اما كل قال خير، هذاك خير، كل قال خير فيه الناس. الحي العكاري راه في الرباط، راه كان كيسكن فيه وتزاد فيه. سيروا شوفوه كي داير النهار اللي طلع في الدائرة تما، سيروا شوفوا هذيك الدائرة كي دايرة، وبقى عامر ال chantier ما فيهاش. عباد الله، كيكذب علينا حنا وجاي كيكذب علينا، باغي تحيد الناس. عباد الله، كدير المحاسبة وهذا جا قال لك عفى الله عما سلف. الله كيعفو عن الشفاره؟ واش الله كيعفو عن الشفاره؟ وهو اللي حايب عفى الله. والله راه ما غيعفوش عليهم، والله راه غادي نطلعوا كاملين وغنتحاسبوا معاهم. والله راه ما كانش ليه. سير قول لهم عفى الله عما سلف. والله راه عطاه امانه وراه ما اداش الامانه. هذا راه خائن الامانة هذا.